نود أن نعرف كيف تقرأ في دلالات المحيطة بتوقيت وظروف ما أعلنه أحمد شفيق بخصوص منعه من السفر من الإمارات بعد أن أعلن نيته لترشحه للانتخابات الرئاسية المصرية المقبلة. بغض النظر من موقفنا من الانتخابات الرئاسية سواء كنا معها أو ضدها، بغض النظر من موقفنا السابق من الفريق أحمد شفيق، الحقيقة لا نملك إلا إدانة ما حدث لمواطن مصري بمنعه من العودة إلى بلده أو منعه من السفر، منعا له من حقوقه الدستورية التي يريد أن يمارسها. هذا التصرف هو تدخل أو استمرار لتدخل الإمارات في الشأن المصري أو الشأن السياسي المصري، واللي بدأ من بعد الثورة مباشرة مرورا بالانقلاب إلى هذه اللحظة التي يمنع فيها رئيس وزراء مستقيل من العودة أو من الخروج. الحقيقة يبدو أن ده بيعيد إلى أذهاننا ما حدث منذ أو ما تردد أنه حدث منذ أيام قليلة مع سعد الحريري، وكأن هناك سعد الحريري آخر بصيغة أخرى. نحن ضد هذا التصرف ونرى أنه شكل من أشكال البلطجة السياسية وشكل من أشكال التدخل في الشأن الداخلي. والحقيقة رد الجميل الذي يتحدث عنه وزير الخارجية أو وزير الشؤون الخارجية الإماراتي لا يكون بمنع مواطن من العودة إلى وطنه أو منع مواطن من هو يقول بأنه لا يوجد في هذه التغريدة قرقاش يقول بأنه لا يوجد ما يمنع أحمد شفيق من العودة إلى مصر. نود أن نفهم معك كيف تقرأ كل ما حدث بدءا من هذا التسجيل وصولا إلى هذه التغريدة. يعني أنا بعتقد أن الرد على أنه لا يوجد مانع، فأنا لا أعتقد أن الفريق شفيق اللي كان قال في بيان ترشحه قبل ساعات قليلة من منعه أنه يشكر دولة الإمارات ويشكر القادة والشعب إلى آخره، لا أتصور أن هو يعني بيدعي عليهم واقع غير صحيحة، ولا أتصور أن نفوذ السيسي وصل إلى حدود مطارات أبو ظبي ان هو منع الرجل بعلاقاته الشخصيه في مطارات ابو ظبي، وان السلطات في الامارات ليس لها علاقه بما حدث. ما حدث هو منع للرجل من السفر، واعتقد ان طبيعه الفريق شفيق الذي اختلفنا معه اكثر مما اتفقنا يعني لا تجعلنا نتوقع ان الرجل يعني يصطنع بطوله او يدعي شيء من هذا النوع يعني.